النهارده هنعمل فطاير سهله جدا وهشه جدا زي القطنه وطعمها يجنن. الناس اللي بتحب الحواوشي وبتحب الفطاير المحشيه باللحمه المفرومه والحاجات اللي من النوع ده هتعجبهم جدا الوصفه دي. مناسبه للفطار، مناسبه للعشاء، مناسبه للغدا. انا عن نفسي عملتها على الغدا، مناسبه للسفر وللرحلات وللمصايف وللجو الحر ولو مش عايزين نقف كتير في المطبخ. فطاير طريه وهشه محشيه باللحمه المفرومه بمكونات سهله وبسيطه جدا، وممكن كمان تتحشي بحشوات تانية غير اللحمه المفرومه. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني انا اسمي نادية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. خلينا نبتدي اول حاجه بالعجينه بتاعتنا. العجينه دي سهله جدا، مكوناتها بسيطه خالص. هنحتاج كوبايه من الحليب الدافي ونص كوبايه من الزبادي في درجه حراره الغرفه علشان ما ينزلش درجه حراره الحليب، بيضايه في درجة حرارة الغرفة، نص كوباية من الزيت، أي زيت، معلقتين صغيرين من الخميرة، معلقتين كبار من السكر، سكر الشاي العادي، وهنقلب ونضرب المكونات دي كلها مع بعضها. أهم حاجة المكونات كلها هتبقى في درجة حرارة الغرفة والحليب يبقى دافي. وبعد كده هنحتاج 4 كوبايات معيارية من الدقيق. أنا كاتبة كل حاجة تحت الفيديو بالجرامات وبالكوبايات، أنا بس بقول بالكوبايات عشان مفيش وقت أقول بالجرامات والكوبايات في الفيديو. انا حطيت 3 كوبايات ونص من الدقيق، وهشيل نص كوبايه على جنب لان انا دايما متعوده ان انا اعمل كده، وانا قايل لكم قبل كده المعجنات بالذات ما نرميش الدقيق ولا ندلقه كله مره واحده. هنقلب ال3 كوبايات ونص مع المكونات السائله ونشوف العجينه عامله ايه، يا ترى محتاجه حليب، محتاجه دقيق، اوكي، محتاجه نكمل النص التاني. انا شفتها انها تمام، حطيت النص التاني. هي بالفعل هتحتاج 4 كوبايات، ولكن دايما ما تحطوش دقيق كله مره واحده. وهلم العجينه كده كلها مع بعضها. العجينه على فكره طريه جدا وحلوه جدا. وبعد كده طلعتها بره وهعجنها لمدة 5 دقايق لحد لما العجينة تطرى معايا ويبقى قوامها زي ما انتوا شايفين كده. بصوا طرية وجميلة ومش بتلزق، بس يعني تحسوا ان انتوا ايديكم بتبصم عليها، يعني تمسكوها كده بس تروح داخله لجوه بسهوله جدا وتعلم مكان صوابعكم. حطيتها في طبق مدهون بالزيت وقلبتها كده في الطبق، وهغطيها واسيبها علشان خاطر تخمر ويتضاعف حجمها. ممكن تاخد ساعة، ممكن تاخد اقل او اكتر على حسب حرارة المطبخ بتاعتكم. على ما نجهز الحشوة بتاعتنا، وانا عاملاها بحشوة لحمة مفرومة. حطيت ربع كوباية من الزيت وعليهم بصلتين متقطعين مكعبات صغيرة، لان انا عاملة كيلو من اللحمة المفرومة. لو هتعملوا نص كيلو حطوا نص المقادير دي كلها. و3 حبات من الفلفل الرومي الالوان، يعني من كل واحد لون، احمر واصفر واخضر. الفلفل الرومي اللي هو الفلفل الكبير. وهقلب كده لحد لما البصل يدبل والفلفل يدبل، وبعد كده حطيت عليهم اللحمة المفرومة بتاعتي. البهارات بتاعتنا بقى بسيطة خالص. معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقة كبيرة من البابريكا، ده لكيلو اللحمة المفرومة. واختيارية مكعب مرقة دجاج أو مرقة لحمة. أنا بحب أحط مكعب مرقة على اللحمة المفرومة اللي بتبقى موجودة جوه المعجنات، لأن العجينة بتشرب منها وبتدي نكهة حلوة جدا مع العجينة، سواء جوه رقاق أو جوه جلاش أو جوه أي معجنات لحمة مفرومة. العجين دايما بيشرب من طعم اللحم. مش نحطش أي نوع من أنواع البهارات، ولكن مكعب مرقة كفاية جدا. حطيت بقى الملح على حسب الرغبة، وعصقت اللحمة أو قلبتها كده لحد لما استوت كلها وما بقاش فيها أي حاجة حمراء، وكمان شربت السوائل بتاعتها كلها. حطيتها على سطح مرشوش بالدقيق وهلم العجينه كده. العجينه دي حجمها كبير، هتعمل معايا صينيتين، واحده مقاس 26 مستطيله وواحده مقاس 24 مدوره وصغيره. قسمت العجينه نصين وكل نص فيهم هعمل بيه صينيه. قسمتها لنصين تانيين وهلم كل واحده فيهم وافردها على حسب شكل وحجم الصينيه اللي انا هحط فيها العجينه. دهنت الصينيه بزيت، وممكن تدوها رشه دقيق، وممكن تحطوا فيها ورقه زبده لو خايفين، ولكن هي بعد كده لو مشيتوا حواليها سكينه كده بتطلع بسهوله. حطيت فيها العجينه ويعني رتبتها كده تحت، واي زوايد بنشيلها بالسكينه.
بعد كده حطيت جواها طبقه من اللحمه المفرومه، وممكن اي نوع حشوات انتوا عاوزينه، ممكن تحشوها بالبطاطس، بالجبنه، حتى ممكن تحشوها يعني سكريات او حلويات، اي حاجه حلوه، تحشوها نوتيلا، تحشوها مربى، زي ما انتوا عايزين. حطيت برضو الطبقه التانية فوق، ومش لازم تكون مظبوطه بالظبط على نفس مقاس الصينيه، انتوا بتظبطوها بعد كده وتشيلوا الزوايد بالسكينه. قفلتها كده اهوت بايديا، وهغطيها واسيبها علشان خاطر تخمر الخمره التانية. هتاخد لها تقريبا نص ساعه، هتلاقوها ارتفعت كده في الصينيه وبقت شكلها محترم كده وملت الصينيه. نفس الكلام عملته بالنسبه للصينيه التانية. الصينيه التانية دي انا قلت مقاس 26، برضو فردت فيها العجينه كده، وحطيت جواها اللحمه المفرومه، والعجينه بفردها على شكل مستطيل كده، بس مش بالظبط، مش نفس الصينيه بالظبط. انا بعد كده بحطها وبظبطها في الصينيه، وبشيل الزوايد بالسكينه، وابتدي ان انا اقفلها كده اهوت بايديا زي ما انتم شايفين. على ما تخمر بقى هنجهز الدهان بتاع الوش. هنحتاج بيضايه ومعلقتين كبار من الحليب، هنضربهم مع بعض وندهن بيهم وش الفطاير بتاعتنا. وبالسباتشولا كده هقسمها التقسيمه اللي انتوا شايفينها دي، مش بقطع، لا، بس بعدي السباتشولا بس من فوق كده، بحيث انها بس تاخد الشكل اللي انا عاوزاه. دي هرشه من حبه البركه، ممكن تحطوا سمسم او اي حاجه انتوا حابينها، وهدخلها فرن مسخن مسبقا، يعني الفرن سخن في النص على الشبكه. الفرن درجه حرارته 190 ل 200، وتسيبوها في الفرن لحد لما تاخد لون من فوق. هتاخد تقريبا 20 ل 30 دقيقه، او على حسب كل فرن انتوا بتراقبوها، بتنوروا اللمبه وتفضلوا تبصوا عليها طول ما هي في الفرن. الموضوع ده مهم جدا لان الافران بتختلف. وده هيكون شكلها النهائي. العجينه مش بتاخد وقت في الفرن، وبتبقى مستويه تمام جدا جدا. اوريكم بقى شكلها، شايفين شكلها جميل جدا جدا ازاي؟ حتى لحفلة او لمناسبة يعني شكلها حلو جدا في التقديم. اعياد الميلاد والحفلات والاحتفالات بتاعت الثانوية العامة والحاجات دي كلها بتبقى حلوة جدا في التقديم وفي المناسبات اللي زي دي. طعمها يجنن. طبعا انا بقول على حاجه طعمها يجنن هو ده المصطلح اللي انا بقوله دايما، بس بجد العجينه شاربه من اللحمه المفرومه، وشاربه من الصوص اللي حتى نزل من اللحمه، برغم ان هي ما فيهاش ميه، بس بتنزل جوه العجينه. طبعا العجينه بتشرب منها، وريحه البيت اتقلبت. وبس كده. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، اتمنى تجربوا الوصفه دي وتقولي لي رايكم فيها، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.